باشا عندكم بوكسرات؟ لا يا باشا والله ما عنديش. ماشي هستور يا اسطى. طب بقول لك ايه؟ ما لقيش عندك ملابس داخليه؟ لا يا باشا والله ما عندي. طب يا باشا بس معلش اخر سؤال، ما عندكش كراسين؟ يا عم قلت لك ما عنديش وربنا، امشي هنا على ده. ايه ده؟ ابو امي دي شغلانه على ابو امي دي زباين بتاعت بالليل، انا اقعد جنب امي يا عم ولا اشتغل ولا اتنكد.